Le travail est une grandeur algébrique. Selon la valeur de l'angle alpha avec alpha compris entre 0 et 180 alpha, le travail d'une force est positif. الشغل كيكون بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا نيل. ملي كتكون ألفا صغر من 90 درجة، يعني صغر من زاوية قائمة، كتكون عندنا كوسينوس ألفا كبر من زيرو. D'accord. Et le travail كيكون كبر من زيرو. La force F favorise le mouvement sans travail aidé moteur. هتحرك نقولو الترافاي موتور، ملي عندنا le travail supérieur à zéro. ملي كتكون ألفا إيكال بي سير 2 يعني 90 كوسينوس ديال ألفا كوسينوس ديال 90 كيساوي صفر، يعني لو ترافاي كيساوي صفر كنقولو لا فورس إف نترافاي با. ملي كتكون عندنا ألفا كبر من 90 درجة كنقولو كوسينوس ألفا انفيريور à zéro، يعني لو ترافاي دبليو أ بي دي إف inférieur à zéro. La force F suppose un mouvement sans travail aidé résistant. هاد الحالة كنقولو ريزيستون. ملي يكون عندنا لو ترافاي كنزيدو كنقولو موتور، ملي يكون كيساوي صفر كنقولو لو ترافاي با، ملي يكون inférieur à zéro كنقولو aidé résistance، يعني كيبقى من الحركة. عندنا الحالات الموتور كيمشي مع لو موفمون مع الحركة، ترافاي نيل، يعني كيكون عندنا لا فورس كونتيكي مع مودية على الحركة. ملي كيكون عندنا ترافاي ريزيستونس يعني ترافاي inférieur à zéro، عندنا F suppose un mouvement، يعني كتمشي عكس الحركة. Exemple un solide descend، هنا واحد l'exemple مثال، un solide descend un plan incliné de longueur T et est soumis à 3 forces. Son poids P, la réaction R، هنا poids هو الوزن، هذا R غير السطح du plan incliné يعني السطح المائل، et la force de frottement F. Le travail du poids est moteur. Le travail de la réaction nul et le travail de force est résistant. هنا قالك بالنسبة ديال البوا موتور يعني غيكون بوزيتيف، وهذا غادي يكون ديال لا رياكسيون تاعو، وديال لا فورس دو فروتمون اللي هو اف غيكون ريزيستونس. فيها جوج من ديال لا فورس دو فروتمون يبقى اف فوا دي فوا كوسينوس 180 درجة يساوي موان جي اف فوا دي. كوسينوس 180 درجة يساوي ناقص واحد. Cette expression est valable pour toute force de frottement constante en intensité indépendamment de la trajectoire. F عكس الحركة، F عمودية على السطح يعني يساوي ديالها كيساوي صفر، فإن P شنو بغينا P موتور يعني بوزيتيف في عكس الحركة باش هذا هو البلان ديالنا، وهاديك البلان ديالنا هادي هي الخطوة ديالها اللي كيساوي صفر، هادي مكيساويش صفر. هادي غيكون عندها جوج ديال لي كومبوزون اللي هما نورمال، لا طونجونس هادي كتسمى طونجونسية وهادي نورمال. داكوغ، المهم هادي بي غادي يرفع نفس الحركة descend sur un plan ينزل في سطح مائل. هنايا exemple 2 un solide de masse petite m peut glisser sans frottement sur une piste horizontale يعني على السطح الأفقي. Le solide est accéléré du repose à la vitesse v sous l'action des forces résultantes F. عندنا F غادية مع نفس الحركة، وعندنا F عمودية P عمودية. Accélération sur une piste horizontale. هنا بينا بالنسبة للشغل ديال R والشغل ديال P غادي كيساوي صفر، يعني مترافاي با، و لو ترافاي ديال لا فورس F هو اللي غيبقى لنا يساوي F فوا D. Où D est la distance parcourue pour atteindre
لا فيتاس في عندنا اف فوا دي فوا كوسينوس ديال شحال كوسينوس ديال زيرو وكوسينوس ديال زيرو هو واحد يعني قانون اف فوا دي كوم لا فورس اي كونستانت لو موفمون يريكتيلي دو فورمون اكسيليري يعني لقينا بان تي كتساوي واحد على جوج ا فوا تي او كاري l'expression du travail lui-même عوضنا دي فهاد l'expression de travail يعني الترافاي اف égal à f كيساوي f fois واحد على جوج a fois t au carré. L'accélération de force sont reliées par la deuxième loi de Newton. هذا هو la deuxième loi de Newton f la somme de force مع f كيساوي m fois l'accélération يعني la somme le travail de f كيساوي m fois a fois petit t كيساوي 1 demi m fois a t au carré يعني I avec V كتساوي AT V كتساوي AT بين يعني A كتساوي V على T دونك لو ترافاي دو F يساوي واحد على جوج نمشي وهادي شناهي هادي الإنرجي سينيتيك le travail ne dépend que de la valeur finale de la vitesse et de la masse du solide يعني كيتعلق هاد الكتلة وبلا vitesse l'expression reste valable même si la force n'est pas constante. هاد l'expression زعما قال لك هاد الوقت صريحة واخا تكون عندنا لا فورس اف ماشي كونستانت. هذا تراجيكتوار هذا ديبلاسمون لينيير مسار حقيقي. هنايا عندنا لا فورس اف عندنا لا فورس اف بريم وهذا ابري. فورس فاريابل اي تراجيكتوار كيرفيلين يعني كتشونج لنا هاد الحالة الأولى كتورينا لو شونجمون دو لا فورس كانت عندنا لا فورس اف ولات عندنا لا فورس اف بريم يعني لا فورس لي هنا هنايا ماشي هي لا فورس لي هنا هنا التراجيكتوار كيرفيلين مسار منحني فهنايا عندنا اف ام هنا عندنا اف اي يعني عندنا واحد لو شونجمون دو لا فورس. à la fois force variable sur une trajectoire curviligne. قوة متغيرة على واحد المسار منحني. Rappelons que la définition 4.1 du travail ne s'applique qu'à une force constante dont le point d'application se déplace sur une trajectoire rectiligne. La définition 4.1 هذه كتأبليك بالنسبة للفورس كونستانت واحدة. أنا عاوتاني كيفاش غنحسبو لو طرافاي بالنسبة للفورس لي ماشي كونستانت فورس فاريابل. Donc, considérons le cas le plus général d'une force qui varie le long de la trajectoire curviligne يعني كتغير على طول المسار. هي هادي تغير هادي نفس. Pour calculer le travail de la force entre A et P, nous divisons la trajectoire en très petits déplacements élémentaires rectilignes. يعني كنفرقوا الأجزاء de sorte que la force puisse être assimilée à une force constante Fi le long d'un tel déplacement. L'expression de travail élémentaire de delta WI effectuée par la force sur la un déplacement élémentaire section. المهم هذا هو l'expression بالنسبة لا فورس كي فاريابل. ندير دلتا دبل في اي تساوي اف اي متجهة فوا دلتا دو اس اي. هذا هو كل الديبلاسمون يعني كناخدو الديبلاسمون صغير يعني دلتا اس هي هادي. كنفرقو هاد المسار للمجموعة ديال لي ديبلاسمون كناخدو واحد الديبلاسمون صغير من بعد كنديرو للصون بالهافاي تطا هنايا كنحسبو هادي وكنعوضوها هنا دو في ا بي دو اف كيساوي لا صون دو اي دلتا دو في كيساوي لا صون دو اف اي فوا دلتا اس اي. يعني كنلقاو هاد دلتا دو في اي بالنسبة لواحد الديبلاسمون صغير وكنديرو لا صون على جميع على المسار كامل اللي هنا.
على شحال من ديبلاسمون، شحال من مرة كيتعاود هنا هذا الخبر. مثلا هنا إي كتساوي 3، يعني 2 واحد 2 تضرب في 1 بلس 2 تضرب في 2 بلس 2 تضرب في 3. Remarque, le choix des déplacements élémentaires dépend de la variation de la force et de la curvature de la trajectoire. قال لك بالنسبة للشوا ديال الديبلاسمون إليمونتير اللي هو هذا كيتعلق بالتغير ديال القوة، التغير ديال المسار اللي هنا. Le nombre de termes dans la somme est d'autant plus grand que la longueur moyenne des déplacements élémentaires est petite. Le nombre de termes dans la somme est d'autant plus grand que la longueur moyenne des déplacements est petite. هنا قال لك مجموع ديال لي تيرم اللي كنلقاوه هنايا في الخرائط كيكون كبر من لي ديبلاسمون élémentaires اللي كيكونوا صغار. Dans la limite au-dessus tend vers 0. La somme est remplacée par intégrale. هنايا قال لنا ملي كيكون عندنا لي ديبلاسمون صغارين بزاف كنستعملو الانتيغرال ديال صغار لا somme. Force constante sur un trajectoire curviligne. Travail de poids. On a un travail de poids. الشغل ديال الوزن. Considérons le travail de poids d'un solide lors du déplacement rectiligne de ce centre de gravité G de A vers B. يعني قال لنا كنعتبروا واحد الشغل ديال poids dans un solide lors du déplacement rectiligne خلال واحد الانتقال مستقيم de son centre de gravité. يعني كيدخل لنا le centre de gravité de A vers B. Comme le poids est une force constante et que le déplacement est rectiligne, nous pouvons appliquer la définition 4.1 du travail. قلنا la force constante et le déplacement est rectiligne. والانتقال مستقيم احنا غادي نستعملو العلاقة 4.1 اللي كتقول لنا W ديال F كتساوي la force F scalaire la distance AB. D'accord. Lorsque le centre de gravité descend, le travail de poids est moteur. Moteur est positif. المثال على شغلنا travail moteur. يعني الحالة الأولى قلنا ضرب في AB ديال P كتساوي P و AB وكوسينوس 90 ناقص 0. يعني كنشوفو P مع AB شنو هي الزاوية اللي بيناتهم. الزاوية وهاد الزاوية هي 90 ناقص تيتا. المهم مجموع الزوايا المثلث كيساوي 180. P فوا AB هو كوسينوس 90 ناقص تيتا كيساوي P فوا AB فوا سينوس تيتا. هنا كنستعملو قواعد الحساب المثلثي. كوسينوس 90 ناقص تيتا كتساوي سينوس تيتا. P فوا AB فوا سينوس تيتا كتساوي P فوا H. تساوي P فوا H. حيت H هاد H اللي بدنا كتساوي AB فوا سينوس تيتا. تساوي AB فوا سينوس تيتا يعني سينوس تيتا كتساوي مقابل هو كتساوي H على AB. H على AB يعني H سينوس تيتا كتساوي مقابل هذا كتساوي H على AB. يعني H كيساوي سينوس تيتا فوا AB. هي غنمشيو لي travail résistance يعني الحالة الثانية travail résistance lorsque le centre de gravité monte. نضرب في AB كتساوي P فوا AB وكوسينوس هاد المرة عندنا كوسينوس 90 زائد تيتا كتساوي موان P AB. كوسينوس 90 زائد تيتا هي موان سينوس تيتا اللي كتساوي موان P فوا H. يعني عندنا في هاد الحالة الترافاي كبير هو الترافاي ريزيستانس négatif. Dans le cas général d'un déplacement curviligne de centre de gravité, nous utilisons la trajectoire en là, deux fois W qui serait PHP qui serait PZE moins ZE plus 1. Bon, on a
السجالة